يعطيكم العافية أحبائي المشاهدين. اليوم إن شاء الله بنساوي كيكة الشوكولا ببيضتين فقط. عندنا المقادير، بيضتين، عندي زبدية سكر، عندي فنجان زيت، ومعلقتين كبار من الحليب، ومعلقتين كبار من الكاكاو، وعندي معلقتين نشا، وزبدتين طحين. هلا الطحين اخواتي نضيفه تدريجيا بنشوف قديش يعني كمية السائل اللي بتاخذ الطحين. هلا اخواتي حطينا البيضتين بالخلاط، واللي بيحب يساوي يعني بالطريقة اليدوية بالمضرب كمان ما في مشكلة، يعني بيضرب البيض بالاول السوائل كلها طبعا، بعدين بيحط الطحين تدريجيا. هلا عندنا البيضتين بنحطهم، عندي برش ليمونة، بحط برش الليمون، عندي كاسة مي نضيفها، وعندي معلقتين الحليب، عندي زبدية السكر، وعندي فنجان الزيت. اخواتي هلا بنخلط السوائل مع بعض وبنرجع لكم. هون اخواتي بعد ما خلطناهم بالخلاط بنفضيهم، بسم الله. هون اخواتي بنضيف معلقتين النشا، عندي معلقتين طحين كما عفوا معلقتين كاكاو، هلا اخواتي بنخلطهم سوا. وهون اخواتي ضفنا، نخلنا الطحينات او الزبدية وضفناهم، نخلطهم مثل ما شايفين. وهون اخواتي بندخل الزبدية الثانية مثل ما شايفين. بهذا الشكل. هون اخواتي العجينة انا حسيت ناقصها شوية مي، يعني بنضيف لها كمان ربع كاسة مي مثل ما شايفين. نخلطه، هي ما بدها تكون العجينة جامدة، تكون فيها يعني تكون سائلة شوي. بهالمرحلة اخواتي بنضيف ال baking powder ظرف. هون اخواتي مثل ما شايفين ما شاء الله شوفوا شلون صار قوامه. هلا بنضيفهم على الصينية، طبعا الصينية بتكون وسط، يعني لا كبيرة ولا صغيرة، مدهنة مثل ما شايفين، نحط لها طحين بعدين بنحط المزيج عنا. هون اخواتي مثل ما شايفين سكبناها بالصينية، بنخبزها تقريبا ربع ساعة من تحت، شي 5 دقايق من فوق. وهون اخواتي بعد ما شويناه شوفوا ما شاء الله ارتفاعه. هلا اخواتي انا رح طبعا زينه بالشوكولا ونشوف النتيجة النهائية. هون اخواتي مثل ما شايفين انا دهنته بالشوكولا ورشيت عليه جوز الهند. نبلش نقطعه. وهيك اخواتي بتكون الوصفة خلصت عنا. شوفوا ما شاء الله الارتفاع. ان شاء الله يا رب هالوصفة تكون عجبتكم، والف صحة وهنا. لا تنسوني اخواتي من الاعجابات والمشاركات.